المزمور الحاد والأربعون لإمام المغنين مزمور لداود طوبى للذي ينظر إلى المسكين في يوم الشر ينجيه الرب الرب يحفظه ويحييه يغطبط في الأرض ولا يسلمه إلى مرام أعدائه الرب يعضده وهو على فراش الدعف مهدت مجعه كله في مرضه أنا قلت يا رب ارحمني شفي نفسي لأني قد أخطأت إليك أعدائي يتقاولون علي بشر متى يموت ويبيد اسمه وإن دخلا ليراني يتكلم بالكذب قلبه يجمع لنفسه إثما يخرج في الخارج يتكلم كل مبغضية يتناجون معا علي علي تفكروا بأذية يقولون أمر رديء قد انسكب عليه حيث الطجع لا يعود يقوم أيضا رجل سلامتي الذي وثقت به آكل خبزي رفع علي عقبه أما أنت يا رب فارحمني وأقمني فأجازيهم بهذا علمت أنك سررت بي أنه لم يهتف علي عدوي أما أنا فبكمالي دعمتني وأقمتني قدامك إلى الأبد مبارك الرب إله إسرائيل من الأزل وإلى الأبد آمين فآمين المزمور الثاني والأربعون لإمام المغنين قصيدة لبني قورح كما يشتاق الإيل إلى جداول المياه هكذا تشتاق نفسي إليك يا الله عطشت نفسي إلى الله إلى الإله الحي متى أجيء وأتراء قدام الله صارت لي دموعي خبزا نهارا وليلا إذ قيل لي كل يوم أين إلهك هذه أذكرها فأسكب نفسي علي لأن كنت أمر مع الجماع أتدرج معهم إلى بيت الله بصوت ترنم وحمد جمهور معيد لماذا أنت منحنية يا نفسي ولماذا تأني نافيا ارتجي الله لأني بعد أحمده لأجل خلاص وجهه يا إلهي نفسي منحنية فيا لذلك أذكرك من أرض الأردن وجبال حرمون من جبلي مسعرا غمر ينادي غمرا عند صوت ميازيبك كل تياراتك ولججك طمط علي بالنهار يوصي الرب رحمته وبالليل تسبيحه عندي صلاة لإله حياتي أقول لله صخرة لماذا نسيتني لماذا أذهب حزينا من مضايقة العدو بسحق في عظامي عيرني مضايقيا بقولهم لي كل يوم أين إلهك لماذا أنت منحنية يا نفسي ولماذا تأني نفيا ترجي الله لأني بعد أحمده خلاص وجهي وإلهي المزمور الثالث والأربعون اقضي لي يا الله وخاصم مخاصمتي مع أمة غير راحمة ومن إنسان غش وظلم نجني لأنك أنت إله حصني لماذا رفضتني لماذا أتمش حزينا من مضايقة العدو أرسل نورك وحقك هما يهديانني ويأتيان بي إلى جبل قدسك وإلى مساكنك فآتي إلى مذبح الله إلى الله بهجتي فرحي وأحمدك بالعود يا الله إلهي لماذا أنت منحنية يا نفسي ولماذا تأني نفيا ترجي الله لأني بعد أحمده خلاص وجهي وإلهي المزمور الرابع والأربعون لإمام المغنين لبني قورح قصيدة اللهم بآذاننا قد سمعنا آباؤنا أخبرونا بعمل عملته في أيامهم في أيام القدم أنت بيدك استأصلت الأمما وغرستهم حطمت شعوبا ومددتهم لأنه ليس بسيفهم امتلك الأرض ولا ذراعهم خلصتهم لكن يمينك وذراعك ونور وجهك لأنك رضيت عنهم أنت هو ملكي يا الله فأمر بخلاص يعقوب بك ننطح مضايقين باسمك ندوس القائمين علينا لأني على قوسي لا أتكل وسيفي لا يخلصني لأنك أنت خلصتنا من مضايقين وأخزيت مبغضين بالله نفتخر اليوم كله واسمك نحمد إلى الدهر لكنك قد رفضتنا وأخجلتنا ولا تخرج مع جنودنا ترجعنا إلى الوراء عن العدو ومبغضون نهبوا لأنفسهم جعلتنا كالضأني أك أكلا ذريتنا بين الأمم بعت شعبك بغير مال وما ربحت بثمنهم تجعلنا عارا عند جيراننا هزأة وسخرة للذين حولنا تجعلنا مثلا بين الشعوب لإنغاض الرأس بين الأمم ليوم كله خجلي أمامي وخزي وجهي قد غطاني من صوت المعير والشاتم من وجه عدوا ومنتقم هذا كله جاء علينا وما نسيناك ولا خنا في عهدك لم يرتد قلبنا إلى وراء ولا مالت خطواتنا عن طريقك حتى سحقتنا في مكان التنانين وغطيتنا بظل الموت إن نسينا اسم إلهنا أو بسطنا أيدينا إلى إله غريب أفلا يفحص الله عن هذا لأنه هو يعرف خفيات القلب لأننا من أجلك نمات اليوم كله قد حسبنا مثل غنم للذبح استيقظ لماذا تتغافى يا رب انتبه لا ترفض إلى الأبد لماذا تحجب وجهك وتنسى مذلتنا وضيقتنا لأن أنفسنا منحنية إلى التراب لصقت في الأرض بطوننا قم عونا لنا وفدنا من أجل رحمتك المزمور الخامس والأربعون لإمام المغنين على السوسن لبني قورح قصيدة ترنيمة محبة فاض قلبي بكلام صالح متكلم أنا بإنشاء للملك لساني قلم كاتب ماهر أنت أبرع جمالا من بني البشر انسكبت النعمة على شفتيك لذلك باركك الله إلى الأبد تقلد سيفك على فخذك أيها الجبار جلالك وبهاءك وبجلالك اقتحم ركب من أجل الحق والدعة والبر فطريك يمينك مخاوفا نبلك المسنونة في قلب أعداء الملك شعوب تحتك يسقطون كرسيك يا الله إلى دهر الدهور قضيب استقامة قضيب ملكك أحببت البر وأبغطت الإسم من أجل ذلك مسحك الله إلهك بدهن الابتهاج أكثر من رفقائك كل ثيابك مر وعود وسليخة من قصور العاج سرتك الأوتار بنات ملوك بين حضياتك جعلت الملكة عن يمينك بذهب أوفير اسمعي يا بنت وانظري وأميلي أذنك وانسي شعبك وبيت أبيك فيشتهي الملك حسنك لأنه هو سيدك فاسجدي له وبنت سور أغنى الشعوب تتردى وجهك بهدية كلها مجد ابنة الملك في خضرها منسوجة بذهب ملابسها بملابس مطرزة تحضر إلى الملك في إسرها عظار صاحباتها مقدمات إليك يحضرن بفرح وابتهاج يدخلن إلى قصر الملك عوضا عن آبائك يكون بنوك تقيمهم رؤساء في كل الأرض أذكر اسمك في كل دور فدور من أجل ذلك تحمدك الشعوب إلى الدهر والأبد أمثال سليمان الفصل التاسع الحكمة بنت بيتها نحتت أعمدتها السبعة ذبحت ذبحها مزجت خمرها ورتبت مائدتها أيضا أرسلت فتياتها تنادي على أعالي مشارف المدينة من هو غر فليمل يمل إلى آيه هنا ولكل ناقس العقل قالت هلموا كلوا من خبزي واشربوا من الخمر التي مزجتها أتركوا الغرة فتحيوا وسيروا في طريق الفهم من ينذر مستهزئا يلحقه هوان ومن يوبخ شريرا يصبه عيبه لا توبخ مستهزئا لألا يبغدك وبخ حكيما فيحبك أعطي حكيما علما فيسير أوفر حكمة علم صديقا فيزداد علما بدء الحكمة مخافة الرب ومعرفة القدوس فهم فإنه بي تكثر أيامك وتزداد لك سنو حياة إن كنت حكيما فأنت حكيم لنفسك وإن استهزأت فأنت وحدك تتحمل العواقب المرأة الغبية صخبة غرة ولا تدر شيئا فتجلس عند باب بيتها على كرسي في أعالي المدينة لتدعو عابري الطريق المقومين سبلهم من هو غر فليمل إلى هنا وللناقس العقل تقول المياه المسروقة عذبة وخبز الخفية لذيذ وهو لا يعلم أن الخيالات هناك وأن مدعويها في أعماق الهاوية